السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم جيكم مقطع جديد، جمعة مباركة إن شاء الله. اليوم بهذا الفيديو عندي طيور الحب أو الباتشي ذني شنو؟ أو البوش، لا أدري شنو ذني. أنا عارضهن للبيع. من كبر نعم للبيع، بس هم بس المهم يشوفون بعد المفروض ذني الزوج رايدهم يعني كبرا ويصيرن 10 كبار يعني مثل الطيور العادية. هي الزوج اسمه ب15، الزوج ب15، بس هاي الخاطركم للمتابعين. شوف هذا أول واحد، بعد هذا صار أكبر واحد. اسمه حط ايدك هنا اليد الآن. شوفوا ودي هذا تقولون شوفوا هذا راح يقعد رباط، ما بي شي، كل شي ما شوفوا بي، ما بي شي. وهم اصور لكم ما بضرر. هاي باعوا باعوا. لا تقولون مشوه ورجله وصخامة عزة. هاي رجله لا بيها شي ولا ابد، ويمشي وما بي شي. زين هذا رجعنا ويكبر هم صار يعني. هذا بس هذا. خلينا نشوف الثاني. بس هذا اسم عن الصوت جيب ما حط ادري اسمه ولا لا، بس حلو. شوفوا هذا باللون اصفر، هذا لون اصفر. شوفوا حتى صوت ما طبعا بي شي، عيونه ما بي شي، حق هسه صبح شو اسمه. يعني. زين كله ما بي شي، اتفقنا هذا ما بي شي. شوفوا كامل زين. عرفتم هذا هم دبسس. جيبوا غيره، وخر انت. شوف احطه بيدي. ضروري ممكن تكون البياضة او البيض لازم تحطون عندكم جوال، ممكن يوقع واحد. هذا وإذا وقع رجع هذا زرمته. زين هسه هذا عرفنا. أنا عندي مرة واحد وقع. شوف هذا هذا اصغر واحد تقريبا. لا هذا ثاني اصغر واحد، يعني اكو واحد اكبر منه، اصغر منه بعد. هذا صغير. عندي انا هسه ذني 4. شوفوا عم تقولون ما اصلا هذا اقوى من اخوانه بالمشي. زين هذا هم دبسج اوفك منه. اسمه لحظه خليه يجي. انا ما اقدر اوجه كما عدلين هو وما ادري جهالي فما قدرت اصور زين يعني. رجع الطيمينه هذا تبادل اجتماعي. زين افتهمنا ذولاك هذا تقريبا يعني ما طلع رش هوايه. هذا بعد شوفوا، بس اذا تشوفون شيء يعني اصفر ما بينات. هذا ريش ناعم يعني. بس شوفوا هذا شكله، شوفوا ما بضرر. طبعا انا امركم يا بقطع سابق هنا ذنيه، لا مريضات ولا وسخات ولا ابد. ما في شيء. احنا فاتحين خافي ما احب يكون شنو هذا البيت وما ادري شنو نمات. بس احنا وسخ وترى. وبالمقطع السابق عرفنا مرة كنا مسوين اختبار بالاسبوع مرتين اصفر. ذني ياكلون الحبة الشمسي ولا لا واكلوه. ضروري تنصفون. واللي يريد شو اسمه يواصل الولاية وما ادري شنو، راح احط الارقام مالتي. بس هسه اني اليوم بدك تشتري اليوم مع السلامة. مع السلامة.